مريم، ايوه انت فين؟ ماشي ماشي. يسعد صباحك Big Boss. استاذ تحت حسين، بس بدي اقول لك انه انا عم بسوق مكتب مريم البسام شوي عشان غير شيء بالنشره صغير، عرفت؟ ففتت على المكتب عم تحضر MTV. والله وشوف حصور لك. شقوية. خلينا ننص على ذوقي. حزب الله هو شريكا بكل ما يتعرض له لبنان مؤخرا، وإني أقر وأعترف مريم صالح البسام أن حزب الله هو شريكا بكل ما يتعرض له البلد من مشاكل ومتاعب، وحله عنا بقى يا الحزب. خلينا نشوف مين بقى بده يخلصك يا مريم البسام، عشان تعرفي من يوم ورايح كيف تكتبي نصر الأخبار. نداء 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 إلى جميع قناة الجديد والوحدات المتحركة هناك، نداء نداء، مكتب مريم البسام انسرق، تحركوا. شوفوا رياض قبيسي إذا بيعمل لكم تحقيق أما شيء.